مرحبا حبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله تكونون بخير. اشتاقيت لكم هواية ورجعت لكم بروتين رمضاني حلو. اليوم الروتين راح يكون ببيت اهلي. اليوم معزومين يم ماما، وطبعا جمعه ولمه الاهل والاكل اللي انتم تحبوه. اني ادري متحمسة اروح اشوف ماما شنو مسويه. تجهزنا وبدلنا وهسه منطلقين، واكيد راح ناخذكم ويانا. قبل نبلش وننطلق خلوا ال like واشتركوا بالقناه. يلا تعالوا شوفوا ال outfit مال رشيده، يجنن كلش حلو. شنو قالت؟ قالت اريد تراجي. هاي حبيبي. Thank you. يلا، شو البسي؟ I love you. تريد تلبس تراجي اليوم؟ حلو عليها ال tracksuit؟ كلش حلو عليها. Thank you ماما. بالعافية. الله، كلش حلوة، تجنن طلعت. يلا حتى نروح الماما. أكيد لازم أشوفكم الجلابية مال اليوم، كلش حلوة واللون مالتي المفضل هذا صراحة. وراح البس فوقها بشت لأنه الجو كلش بارد. شوفوا ايش قد حلوة، والشغل شفتوه من الخلف فيها شغل حلو كلش. لبست فوق الجلابية هذا البشت بما انه الجو مطر، هو طبعا هيجي style ه مغربي ويا هذا الكلاو يجي كلش حلو، وطبعا تفاصيله تجنن، قماشة linen يجنن. احب هيجي اقمشة، شوفوا ايش قد حلو، هاي التفاصيل اللي بيهم كلش حلوة. شوفوا من قريب، هاي مال جلابية الردن هيجي واقفة. شوفوا تفاصيله من قريب ايش قد حلو يجنن. وبهاي تقدرون تسدوها ويجوا ويا بروش تقدرون تخلوه هنا. كلش صراحة حبيته، وأحلى شي فقط الكلاو، يعني حتى المحجبة ممكن تخلين بس كاب وفوقها هذا همين يطلع كلش حلو. شنو رأيكم بيجنن؟ قلت لكم أحلى شي هاي الفقرة. طبعا كبير كلش هذا الكلاو، تقدرون هواية هيك تنزلوه، مو قطعة يعني صغيرونة، عرفتوا؟ يعني كلش حلو. وبلون ثاني اللي هو الأبيض، بس حسيت لأنه اليوم الجو مغيم ومطر الألوان الغامقة أحلى. أهم شي أحضر صوغة بيبي وهنودة. Thank you. يلا هي يلا bye، يلا يلا. يلا جوجو. هلا ليتون، عليكم السلام. ليتون طبعا يتخطط اذا نشوف عندنا احد. اي لان هو يريد يساعد. إيه. هاي السيارة هناك قريب. يلا ما شاء الله، شوف الجو يخبل. شلون جو حلو. رشيدة بابا هذا ليتون لا تأمني له. شاب هذا يعني لعوب معروف هنا وسط شو اسمه باكستانيين. باكستانيين. تجربة السحور حلوة كانت، بس تجربة الفطور ما أعيدها بعد أبد. عمي صمد هذا بيستن صمد نسافر لا السيارة هسه لا، هسه يم ماما يا صمد. والقوزي والتشريب هسه والهذي. تشوف يم أمي القوزي والتشريب. صحيح، لا أكل خالتي لا يعلى لا يعلى عليه ولا طبعاً. صمد. لا صح صمد طيب ولا بس أبد. لا. لا. قلب. نهائيا. بس صحيح ما نعيد تجربة الفطور برا البيت. طبعاً. يعني عادة إنه تروحون عزيمة أو بيت أحد، بس بالمطاعم حتى العزايم بالفطور صايرة يعني مو كلش. لا حلو، يعني هسه مثلا يم أهلي كأنه ما ببيتنا. بس واحد ورا الفطور يريد يعني عد يعني شلون ينضرب طقوس، أي شيء، إيه. ينضرب طابوق على راسه. صح. يريد فد ساعة يرست بس شنو اللي فيها، حبيناه يرتاح. حلو؟ السحور السحور. أكيد طبعاً. إي، يجنن السحور السحور. رهيب. أجواءه حلوة، أجواء تكونون حلوة. فاطرين. خصوصاً بغداد يعني دا يسوون أجواء كلش حلوة إيه. بالسحور. تكونون وهسه بدت هسه يعني تقريباً أول أسبوع من رمضان يصير يعني ما متعب. تطلع الناس، إيه، ما يحبون تطلع البيت صح. وشي. بعدين المرة تبدي تمل من الطبخات والأكلات. صحيح. تبدي العزومات، فاحنا السحور نحبه. مو السنة اللي فاتت، اللي قبلها طلعنا سحور جماعي ويا ماما وها إيه. كنا طلعنا نسائي. أنت ما كنت ويانا. إيه، صحيح، ذكرت. كان كلش حلوة الأجواء إن شاء يلا الله. السنة هم سووا إيه، نسائي، هاي خذوا السنة رشيدة. شنو رأيك ديوم؟ خذوا رشيدة. على شرف رشيدة. إيه. شنو رأيك ديوم؟ إيه، أكيد. نروح سحور فد يوم؟ تتذكرين ذاك السحور اللي لا، رحنا؟ ما تحب الطلعة. أصلاً كلش عجبها كلش. ولا تحب بقت. تطلع خطية، ولا تطلع ولا أبد. الله، ريحة الدولمة، يعني أول ما دخلت ريحتها هيجي موتتني. شوربة جميلة. بس أقول لعب تقربتي. أهم شيء الخضرة. شنو يعني تسأليني ها؟ لعل قصدي. يعني الوقت. أكيد طيبة، هم من الشارع ريحة الدولمة. زين. هاي على مود الدولمة. طبعاً. لأن أموت على الدولمة. وهاي الشوربة. إي. أنا هم شوفتهم بس قلت لهم أكو أشياء بالفرن إي، وما هذا أقدر. مال البرتبلاو. إي. اجيت على الثلاجة اشيك ال trifle. الله الله. بس هي كذابه عندها. انت شنو ما تصومين؟ ها روحي، انت تعطيها اكل هيك وقت؟ كل وقت، كل ما تجينا وتصيح نطيح. قد مزعجة. لازم نصور وين اكو ديكورات جديدة. شوفوا هاي مال ماما، رمضان يجمعنا والهلالات تجنن. هاي بابا حاط النشرة، مو صحيح؟ اي مبين، هاي ابداعات ابويا. من تشوفون نشرات يعني بابا حاطها. اي سالفين شنو ذني؟ هيك يعني هذا هو الثيم مالتهن بالبيت. ايه كلش حلوات. اي. إيه. فانا ايش عبالي حديد. هي هو اكو إيه. منهن حديد. ما سالت عليهن، إيه. يعني سعره رخيص وذني وياهن. إيه. طلع خشب. حجزت، اي، اشوف اجتني لوحة خشبيه هالكبرها. وهن بعتهن يعني مقصوصات بس ما طالعات تصور. اي. يعني انت تسويهن؟ اي، هم شكليهن. حافريهن مكمليهن طالعين وذب بالله، بس هن شوفيهن رقيقات. بس تدرين احلى من حديد؟ بالضم اسهل عليك. اي بالضبط. اي يعني ايش قد خفيفه. وشكلهن هم حلو. خبلن يخبلن. اصلا ويا المكان تحفة طالعات. وذني الشكل الثاني هذا. عمي دا تبدعين انت. اي يعني بس انتم تبدعون. لا عيني طلعتينا كسر بعد شنو؟ أيوة. كل الابداعات يم بيبي، مو صحيح ديما؟ اي خبلن. لا قولي لها لا تنزعين الحجاب ابد، مو كل ما تنزعين الحجاب. قلتي لي اذا ترتيبهن زين؟ اي خبلن. شيء احلى من شيء والله. هسه يعني قاعدة اشوفهم قبل لا تقولين واحد هاي مال ورا الثاني. الكرزات. اي خبل خبل. شنو هاي؟ احنا اذا ما اجي واشوفهن تدز لي صورهن. اي. واحد يدز صور. لا احلى شيء هاي، انا كل وحده كل حاجة اشتريها بها قصة. البنية عارضتها بالبيت، هاي عبالي دائريه. فم قعدتها هي. فقلت لها اريتها هن ذن، نسيت وحده صغيرة وحده كبيرة. للحلويات. ايه تمرهم حلوة صايرة. ايه. تمريه. شو بعدين اجت لي لازقه بالصينيه. ها يعني هاي ما تطلع؟ هي لا ما تطلع. فما عجبتني انا. لا بصراحة. حلوة حلوة. والله بعدين انت اشياء موسميه، رمضان لله تجيبين اشياء جديدة. فيعني حلوة. إيه ليش خليها بصينيه يعني ما ادري. صح الله تخبل عليك بالعافية. الله شوف على يعافيك. ماما شلون طلعت، بعد هنوده تجي تلبسها. عجبني، وانا هم جبت لنفسي وحده. إيه، لو لابسه حتى حتى تصير set. حبيتي رشيده؟ ورده. حلوة اي كل شيء هم حبت ماما. انه كلهن اللي يجن يحبن. ايه عافية. نسيتيهن؟ إيه. نسوي السلطة. شنو فتوش لو زلاطه عادية تريدين؟ فتوش اطيب. فتوش فتوش. يلا خبز عندنا. إيه. سوي لك الخبز؟ بس طلعي لي عشايه. انا كاملة، مو تدرين بي. صحيح، ما قلت لكم ماما تسويه كامل. شفتي؟ ما اقعد كل ما اريد اسوي صحيح. زلاطه. بس اي افرقها. بس ايش قد الاكلات، بس مثل ريحه الدولمه ما انت ما قلتي لي شنو راح تسوين اكل، بس انا عرفت اليوم دولمه. احساسي قال لي. طبعاً يعني هي إحساسك. تراقب تشوف شنو الاكلات اللي احنا مثلا خابرتنا يعني قبل. شنو انت سويتي حتى هاي ام الحشوه. اي خابرتني. أسويها، كانت تقول سويتي. شنو هاي سويتي كل الاكلات من تجون شنو اسوي لكم؟ قلت لها والله مالتك غير شكل، يعني حتى لو نفس الاكلة بس انت اللي تسويها غير شكل. لا بس الدولمه غير. دولمه اي والله، وانا ما سويتها كنت اريد اقولها لماما يعني سوي لنا دولمه، بس قلت خطيه. خطية. اي قلت خطيه صايمه واقول لها هي دولمه يجوز ما تحبها هي. لا اكو واحد ما يحب الدولمه. يعني قلت تعبك شوية. اني يفيدني هواية، هسه اليوم الجلي كل انشغلت. اي يعني ما اريد انتظر هذه. وكميتها تاخذ على قد الشيء اللي طبعاً. تريدي. حلوة. انت شفتي التراتشي لابستها رشيده؟ قالت ماما اريد تراتشي. اي ما اطلع اذا مو تراتشي. قديمة؟ ليش ما قلتي لي انا اسوي زلطه؟ مو ام بيبي قلتي ما يعني قلتي اريد ارتاح. يعني بدك ترتاحين هنا. ما شفتش شفتك شغلك هناك. لا. لا وين اشغلها؟ هي كلش تعجبها شغله الزلاطه. شوفي ديما بيبي تسوي هذا كامل. شوفي مثلا من عندك وراء. لا سووا لي هواية حتى اضمها. ما دام هي يمي تجيبي لها شي سين ثلاثة تسوي لك. بعد مو؟ بعد. امي look like me لو look like ديما؟ امي mother ديما؟ Yes. You know, Dima resemble you, you resemble mama. يعني ديما تشبهني وتشبهين امها. Yes. ايه اجيال. اي انت تحطين. تحسون لا هواي للشوربة. اي. تحسون من توصل هاي المراحل يعني الفطور صار قريب من نقلي هاي الاشياء. إيه، احنا اكثر شيء نخلصها مو هي الشوربة. جهزنا السفرة والترتيبات الحلوة، باقي هسه بس يطلع الاكل حتى نخلي المقبلات هسه، يعني الزلاطة والخضرة وهيك اشياء لو ورا الاكل. لا بعدين. يلا بعدين، هي لازم تعطيني الايعاز وانا اسوي. الساعة 5:30 صار الفطور علينا شطولة اليوم، ما ادري ليش. اهم شيء تقعد بالقهوة من تطلع شيء، انا خل اطلع ليش ما هذا للكباب، هذا okay الحجم مالته. هذا للكباب حلو. اي. هذا اعتقد قد حلو يجنن هذا الكباب لانه مشطوح. زين نسوي الفمتو. حولناه رأسا بالترمس حتى شنو نسوي الكمية الأكثر، يعني ليش تاخذ قليل. اي. هو أول ما يصير الفطور نذوق عود. شنو؟ خبل. هاي أحلى ما بالهاي هي هاي الطاسة. وثقيلة ماما. اي هي دزت لي اياها، قالت لي هاي هدية راح ادزك، طلعت طاسة. خلصنا كل ترتيبات السفرة، منتظرين هنودة تجي تأخرت، خابرتها ماما. هلا هلا، شو اخبارك؟ هلا شو اخباركم؟ اكو مكان لو طلع لك فد شيء؟ مسوية حلويات يعني شنو؟ وهي مسوية امي. ما مسوية شيء. تقسيم الخضرة شيء كلش مهم وصعب. هذا الرجل السجلات هاي البصلاية شلون حلوة. طلعنا مو فاتحين الميز حتى نكبره، رجعنا هسه فتحناه وشلنا السفرة وبدنا نرجع الصحون من جديد على واهس هندة. اليوم مسؤوليتك ترتيب القعدة وحسب الكراسي. لازم. حققنا الأحلام. أحلى شيء فرقاعة الدولمة. هي بس هاي اللي مزعجة. بسم الله. أصيح لك حسين يساعدنا؟ الله الله، عاشت ايدك. شوفي شلون هذا راح ترسل على الجوانب. تخبل. اي لا يذوب على هاي الصينية. عاشوا عاشوا حمامة. عاشوا. الجدر عوفي الي هذا. الله عليك، عوفي عوفي. هي مو ثقيلة. ها الصينية خفيفة. اي. طاجت عليها. اي. يلا بسم الله. ويلي على امي والسوالف مالتها سو اذن. يعني اقدر اذوق، اقدر افطر على. طيب خليني اقسم لك اياه. جنن. يعني قطعه صغيرة الكباب اللي يقول لك الازدحام على الكباب. هذا الدجاج. هذا كباب الدجاج. وين كباب اللحم هم جيبونه. هذا البصل. البصل والطماطة شوي. ملح. انا ممنوع طماطة. ادفع والله لا. اللي ما عنده فلوس ما يفكر. مال الزيتون قلت لك انا ادفع. اي ما اقول له لحسين كلش عريقة. شنو؟ البارون عريقة يعني قديمة كلش. صحيح؟ بارون يعني امير. هنشوف الدشداشه على هند، ما قصيتيها مثل ماما، بالعافية تجنن عليك. الف عافية الف عافية. مو لقفتش قاعدين سوية يعني matching. نعست. طالعين. هذا الوقت مال المسلسلات طبعا. لو اصور لكم العائلة كلها مندمجة ويا ايش ايش. الكل مندمج. هذا تراب الملوك هنودة مسويته اليوم، عاشت ايدك. والترايبو. ان شاء الله باكر توصل كل الاغراض مال الصاله، حد انت رتبيها مبدئيا وبعدين من نجيب البردات والاكسسوارز والاشياء اصور لكم اياها. بس باكر مجرد يشدون الاغراض، الميز، التخم يخلوه، هاي الشغلات يعني تعرفون من تخلون الاشياء الاساسية الكبيرة بعدها تتفرغون للاشياء الناعمة. يعني ما انصح الواحد من يروح يشتري يجيب كل شيء مرة واحدة، لان ممكن يصير المكان ضيق، ممكن ما يكفي. فهسه انا ماما قررنا انه تجي الاغراض هاي وبعدين نشوف وين اكو نقص طبله، وين اكو نقص زرع نضيفه. بدنا نتناقش بالفطور مال الايام الجاية. شو اسمها توينه ونعيمه من الباكر الله كريم ترتيب. زين انا لو جايبه مالتي تسوين شغلتين، ليش باكر شو تسوين؟ بدنا نفكر هسه، انا الافكار عندي ما تخلص بالاكلات. والله شوفي انا ايه. ماما شنو راح تعطينا المنيو مالتك؟ مو المنيو، انا يعني من زمان حتى كل رمضان. ايه يا سبحان الله الالهام يجيني قبل الطبخ بساعة بساعتين. صدق؟ والله تجيني الفكرة راسا ان اسوي كذا كذا كذا، يعني مو قبل بيوم. شلون تموعين لحم دجاج يعني؟ نجيبه fresh احنا. إيه يعني مو يعني قصدي يعني مثل بالأربعة أفكر بيها، لا بس يعني تقصد بيوم. أقعد اليوم إيه الفطور بال6:30 كلش عندي وقت هواية. أنا عبالي قبل بيوم تحضرين. قبل بيوم. لا أنا صراحة قبل بيوم. بعدين أفكر إذا البارحة أنا مسوية لحم اليوم دجاج، إذا اليوم إيه دجاج فيعني من قبل بيوم أقدر أعرف هذا الشيء. شنو هي الأكلة اللي ما مسويتها مثلا؟ صحيح هسه ذكرتيني بالنواشف. شفتي؟ النواشف بس هاي تكون آخر أيام. عيني غرقنا. ايه غرقنا المنطقة كلها، غرقت سيارات. لا ما تفتح. لا بابا تتمرض ويصير كله مطر وهاي باردة. هسه ليه هسه راسك شعرك مبلل يا عيني. وانت هنودة قبل ايش قد تفكرين بالاكل؟ والله انا اجي من الدوام ايه افكر شو راح اسوي، اجي تقريبا وصلت 3 3. هاي بنفس الوقت هم ما عندها اصلا وقت تفكر. راسك تطبخ. تعاجزت اللحم لو الدجاج مثلا هم مثل ام شلون، اذا لحم لحم، اذا دجاج دجاج. اشتري راسا. اي مثل حالتي. اي وابدي اسوي فد شيء يعني شنو باكر شنو الفطور؟ والله ما ادري باكر شو. ماما باكر شنو الفطور؟ انا باكر الفطور كل البقع عندي. ها يعني عندي اعاده. ايه اعاده. احنا لا احنا باكر نفكر. باكر عندنا فطور. انا كل كومة عندي اكل. ايه الحمد لله. صحيح والله. بس انت اخر وحده سويتي داود باشا وهاي؟ ايه سويتي زين. عادي احنا كيف نفرين يبقى الاكل يبقى صحيح. يعني هسه انا البشاميل ما كمل. لا انا ليش عندي واهس هسه على الجمعة اسوي اكلات؟ تقول لي لين هواية. لين نجتمع لان كل يوم والله ما بقى تقولين هواية اكل والله كله انا الدولمه خلصناها ما بقى منها ولا شوي. الدولمه نسفناها نسف اصلا ما بقى، بس البرتب لا بقى من عنده شوية كباب. بعد ننظف الصاله لانه باكر توصل الاغراض فاللي اخذناها كلها باكر توصل، فنريد ننظفها. شوفوا شلون صارت نظيفة وحلوه، كانت هاي الازاره كلها صبغ حتى تترتب كل الاشياء حتى الشباك. يعني بعد الفطور صارت حمله تنظيفيه. بعدين هاي شوية الحمام بعد ما نخلص. هذا شوفوا المكان اللي كان ببالي انه ينحط بيه الكونسل، هنا يجي يصير يجنن هون المراية. فانتوا هسه حفظوها قبل حتى من نكملها تحسون بالفرق قبل وبعد. شوف هذا ال set جابت لي يا ماما، ما عندي set فناجين. يقولون انت ما عندي set فناجين؟ اي ما اعرف هذا شنو. يجنن كلش حلو، خبل ماما. والله العظيم يجنن. بعد شلون جمال، ولانه الصواني مالتي كلها فضية بهاي الفترة فوياها يجنن. شوية طلعت كانت ليلى وذيب. والله حلو. حلو. الاميرة بتنهزم. تروح للامير. لا بس بعد حلق الابي ما هيك واقفة. Bye bye. بعدها تمطر والله. بس باعوا المي وين واصل. ليش نزل؟ ليش نزلت؟ خل نشوف هنده شلون طلعت السيارة. مو هنده من داخل. ليش طلعت؟ والله بالمي نزعت الحذاء. يعني شو اقول لكم؟ ها؟ ايه لا يابا هناك وين؟ ايش نعرف الشوارع هناك؟ يعني مو بس بغداد، كلها شو اسمه غرقانة. يعني صراحة يعني ما شاء الله تقريبا بالأربع ساعات متواصلة الزخ مطر، يعني من هذا القوي. ساعات متواصلة قوية. احنا من جينا الأهلي. بس يعني من الصبح شو صار؟ باع هاي خطية هاي شو اسمه؟ وهاي شلون واقفة. شوفوا أغلب السيارات وقفت، خاف هناك المي أعلى من هنا. الظاهر. Why? It's cold. يا الله. Yusuf, shit. Why you don't look outside? خطية السيارة صارت عندها صدمة. بس مو هيك، ما اتوقع انه هيك. لو هيك ما نطلع. اي والله. يعني صدق غرقنا بمعنى الكلمة. يعني صار لنا بشارع واحد، هاي من دا اصور لكم كله بهذا الشارع واحد، لانه الناس يعني كل السيارات تمشي على كيف، واكو سيارات دا تعطل ودا توقف يعني. المي صاعد لفوق كلش يعني، حتى شوفوا الحساسات مال السيارة. هاي طنطن المي يصعد، ما يصعد الحساس ضل طنطن. شوف هاي كل السيارات طابقة بعض. لو نعرف هيجي برا يعني لهالدرجة كان ما طلعنا. اي والله ما توقعت هيك صراحة. طبعا يوم مطر يعني انت شوف هذا الرصيف متغطي. ايه وعابر فوق الرصيف. فوق الرصيف. يعني هسه بذاك الهاي كان المي يجي من هذا ال side لهذا ال side، عابر الرصيف. شوفوا المستوى اللي نمشي بيه مال المي. يعني هسه توقف السيارة بيدي. نص المي. ماني وعباتي، ماني بشتي. ابو بشتك. ارجع وين اوديك؟ شي رجع، شلون ترجعي؟ ما اسبح. سباحة؟ حتى سباحة ما اعرف اسبح والله. شلون؟ ديما هسه اذا عطلت شو تسوي؟ ننام بالسيارة؟ اي نبقى بالسيارة الصبح. حلوة الاجواء. ديما مثلي كل شيء تحوله الى انه wow شيء حلو، وباع يوسف لا ما عجبه الوضع، بس صدق اذا عطلت يعني ننام بالسيارة. نبقى بالسيارة، ننام يجينا كراين. يشيلنا هاي السيارات كلها طابقة. نزل رشيدة. ما هاي رشيدة تسجل السيارة. رشيدة شلون الأجواء؟ حلوة؟ مطر خير إن شاء الله، مطر خير. إن شاء الله يا ربي. أنا أحب المطر بكل الأحوال. هو خير. غرقنا إن شاء الله، غرقنا بالخير. إن شاء الله. والله. بعد تسمعون الصوت؟ بس شنو الانترنت راح، كل شي راح. مو مال الواحد يمشي سريع. لا طبعا. اي. نطلع على المول ونشوف نشتري منه. لا، على هاي المنطقة. خاف تنحصر جوا ما نعرف. والله هاي المنطقة عالية يعني شوارعها زينة. اي شارع تشوفه كلش ارجع. يعني والله ما تشيت بيه. شيت وحد الله. مثل هاي التشيته هسه قول خلصنا من هذاك الشارع. هاي بابا خطيه يجوز يسأل. ها بابا. ها بابا. ناسي الماوس يوسف. ناسي الماوس. مال لابتوب؟ يلا يقول ضم لي اياه. دا احكي ويا بابا وطفت الكاميرا، خلص ال battery مالتها. دا اقول انه شي ما تتوقع الشوارع شلون غرقانه. والله كلش. يعني تدرون احنا طريقنا يعني 10 دقائق مو؟ ايه اقل. بس صار لنا بشارع واحد 10 دقائق. ايه شوفي ترى مو بس بغداد، هسه كنا نسولف انا وحسين احنا بدبي العام. ايه العام هم مطرت الدنيا وهيك غرقت دبي كلها. يعني لا تتوقعون انه هنا بسبب البنى التحتيه وشي، لا. شوف هسه طفتها، شوف هسه منين يطلع المي، باع من الاكزوز خطير. للناس كلش. دا اقول لهم يعني مو بسبب الخلل بالبنى التحتيه. لا ما لها علاقه. اي يعني كمية الامطار تصير كلش كبيرة. كلش يعني هوايه قلت لكم. اكثر من دبي هي غرقت. اي هذه ايش يدفعوها السيارة تشوف؟ ايه وقفت خطية. والمي والجو بارد. ايه خطية. زين ليش مو سيارة تدفعها للسيارة؟ ما يدفعوها. يعني تدعمها. يعني ساد دا وقف وذا احنا نطخها وندفعها. هاي شوفوا اللي قدامنا وقفت فاضطرينا نحول. حسين قال هاي راح توقف. ايه انا شاكني صار ساعة طبعا. هاي لوين وصلها خطية؟ احس هنا اعمق. ايه نازلة صارت. والله غرقت اشياءهم كلها طلعت. المطعم يعني؟ ايه. لا جوا من جوا هاي المكانات اللي هنا كلش عميق الماء. اعمق شيء وصل موضوع السيارة هنا شلون واقفة. هذا الشارع طلعنا عليه لانه من هناك صعبه. شوفوا بعد طلع، شوفوا هاي شلون واقفه. هاي اصلا راح يطبوا لها للجامع المي، والشرطه دي يحذرون سياراتهم ناسي انه يقولوا لهم ما تفوتون. رشيدة ناسية جنطتها. زين ويقول حسين لو ما ادري من يجي ما ارجع ما ارجع. جبار يريدنا نرجع. ايه يعني اكو ها ماما ماما هاي الجنطة مال رشيدة هم ناسيته. شلون لعد؟ اي اثنيناتن، هي ناسية جنطتها وحسين ناسي جنطة اللابتوب. اي بس قال لو ما ادري من يجي ما ارجعكم. يا خطية. اي لا ما نقدر على باكر. لا الشوارع ما تتخيل خالص. ايه هاي كلها العمال تتنظف. ايه جبار انتهى، العيون صار الحمر خطية لين موعد نومها. ما احكي لكم بالقوة وصلنا، يعني تخو صورت لكم كل الشوارع غرقانة بشكل مو طبيعي، يعني واصل المي النص السيارات. وشقد سيارات طابقة وواقفة وخربانة. الله ستر وصلنا بالسلامة. والله بحيث كل شوي يقول حسين شو يقول هنا مبينة راح توقف السيارة، لان هنا كلش يعني يخوفنا. بس يعني صدق واحد اذا خيل يعني والجهال ويانا وين راح؟ من يجينا، من يجي يساعدنا اصلا، لان كلها ما حد يقدر يطلع. والله لو ندري هيك يعني لهالدرجة كان اصلا بقينا يعني شفت المي، بس انا توقعت بس هذا الشارع اي او مطر او شيء. لا مو طبيعي يعني. صورت لهم ترى كل الطريق هو شارع واحد، بس ايش قد بقينا بيه يعني. الله يساعد، اكو ناس وقفت سياراتهم، ناس عطلت خطيه، ناس اضطرت تنزل تدفع. وشفت يعني تنقعوا والدنيا باردة يعني كلش، مو المي بارد، بس الحمد لله وصلنا بحيث ان شاء الله خير. بحيث حسين ناسي جنطه مال لابتوبه، عنده شغل عنده شغل بيها. شو اسمها يوسف، وش اسمها يوسف تابلت والماوس، وجبار ناسي الجنطه مالته، ويوسف الماوس. بحيث حسين قال زوجي يرجعكم، اهم شيء عندي التليفون. اي تقول اهم شيء تليفوني بجيبي. هاي هي. ولهنا حبايبي وصلت وياكم نهاية روتيننا الحلو اليوم. ادري بيكم تونستوا لانه ببيت اهلي واجواء حلوة. ان شاء الله حبيتوا الفيديو اليوم، واذا حبيتوا كتبوا لي تعليق حلو مثلكم، وخلوا ال like، وانتظروني فيديوهات وروتينات رمضانية جديدة. تصبحون على الف خير. bye bye.